كل عام وانتم بخير وكل سنة وانتم سالمين، ينعاد علينا وعليكم بالصحة والعافية. أهلا وسهلا. أجواء العيد حلوة كثير، حلوة كثير. أول شيء بوجوهكم، بوجوهكم هالطيبة طبعا يعني، والحمد لله رب العالمين، شايفين شوفة عينكم يعني. كل عام وانتم بخير. كل عام وانتم بخير وكل سنة وانتم طيبين. نقول لكل الشعب السوري ولكل الناس آخر سنة مباركة ورمضان كريم، وإن شاء الله أهل العيد خير وبركة على الأمة العربية كلياتها. والفرحة وهي الفرحة يعني هاي الفرحة حتكون آخر يوم، خصوصا للأطفال فرحة كبيرة. فهذا العيد، هذا عيد للأطفال، عيد البهجة، عيد المحبة، عيد السرور. كل سنة وهن سالمين إن شاء الله، كل عيد وهن أحسن بألف خير إن شاء الله. نتمنى إن شاء الله نحن تكون الأمور إن شاء الله سنة خير هاي السنة، وسنة فرج على جميع أمة محمد الإسلامية وعلى جميع الشعب السوري.